احنا هليت لنا 6 سنين وخشينا في السنه السابعه واحنا مش عارفين شيء عنهم. تامر 25 سنه طلع عن طريق المعبر، هلقيته عمره 31 سنه. والله غيابه صعبة، والله بناته بحزنوا القلب. عنده بنتين فرقوا الدار هم وامهم. محمد حبيبي يا امي، والله يا امي ما غبت عنا ولا ثانيه. انا بدي بابا، انا نفسي اشوف بابا، الي 6 سنين وانا محرومه من شوفته، نفسي اشوف بابا. ايش ذنب الاطفال يعيشوا من دون ابو؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. بس حكومه غزه هان كثير كنا نتوجه اليهم، لكن يقولوا المصريين بيقولوا مش موجودين. ابو العبد هنيه لما رحنا له، لما طلع الاربعه تبعونهم قال قضيتكم مش ملموسه، سكتنا. لما طلعت الصور كيف مين حد يكذبني اني انا انه هذا مش ابني؟ حد يكذبني انه هذا مش ابني؟ في ام بتعرفش ابنها؟ والله بعرف ابني من نومته، هذا ابني، هي واضحه جدا صورته، حد يكذبني؟ كل المؤسسات الحقوقيه، الصليب الاحمر كله بيسمع منك وما بتعاطى معك. هانا وقبل لحظات كان في اعتصام لاهالي مفقودي سفينه الاسكندريه. اعتصم الناس واجتمعوا وناشدوا ووقفوا قدام هذه البوابه وعلوا صوتهم عبر مكبرات الصوت، وللأسف هذه البوابة ما انفتحتش حتى مش من المسؤول، من بوابها ليشوف مين اللي معتصم على هذا الباب. هذه المؤسسة الحقوقية اللي المفروض بتحمي حقوق الإنسان ما انفتحش بابها لحتى يطلع يشوف مين اللي بيصرخ على الباب. في هذا المكان كان في يعني يمكن 50 أو 60 أو ربما 100 أم وقفوا على هذا الباب على أمل بأنه في حدا يسمع صوتهم بعد ما استنفذوا كل مناشداتهم لكل المسؤولين داخل فلسطين، لكل القيادات، لكل الأحزاب، لكل الرؤساء، لكل الزعماء، لكل قيادات الفصائل. فقدوا الأمل وجوا وقفوا على هذا الباب. وزي ما انتم شايفين انتهى الاعتصام وانفض. راحوا الصحفيين وراحوا الأهالي وراحت مكبرات الصوت، وما ضلش غير شيء لفت انتباهي، واقف أمام أكبر منظمة دولية في العالم حافظة لحقوق الإنسان تطالب في حقها. هذه الصورة ربما اللي تركها الأب أو الأم لحتى على الأقل يلاقوا حدا يسمع صوتهم. غاب عن المشهد كل القيادة السياسية كبيرها وصغيرها، ما كانوش موجودين أبداً، ما كانوا موجودين. وكأن القضية اللي اليوم ما بتمثل غير أهلها، مش قضية نكبة شعب ولا نكبة وطن، الأزمة أكبر بكثير. السلام عليكم.